هو هنا هذا التناقض. منو اللي يقتل؟ هذا التناقض. من اللي يقوم بالقتل؟ منو؟ من الذي يقوم بالقتل منو اللي يقتل؟ والخطف؟ منو؟ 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 مو من نفسهم، مو طلعوا ذولي اصحاب نفسهم؟ القبعات الزرقاء، اصحاب القبعات الزرقاء علنا طلعوا وقتلوا هيثم او ميثم البطاط، ميثم البطاط هذا الطفل، او احمد المهنا وغيره. منو؟ وهم يقولون روح شوف التلفزيونات. طيب شوف استاذ نجاح، الفيديوهات اللي ليش كنتوا احمل تلبسوها. ليش احمل نحن ليش احمل امام اجنده. هم اجندة خارجية وهم اجندة داخليه. صراع لي اذرع. الان سماحة السيد مقتدى يتحدث عن البيت الشيعي، وهو اللي هدم البيت أستاذ الشيعي. نجاح، أستاذ نجاح. هو اللي دمر البيت الشيعي. استاذ نجاح، يعني أستاذ كانه نجاح. بس حزب الدعوة ومنظمة بدر لازم يطيحون، لان ذولي هم اللي بالحكم. طيب، ما هو بينما ليش بالحكم نحمل؟ الشيعي ليش الشيعي نحمل؟ ليش تيار نحمل صدري وتيار فشل حكمة الاحزاب وتيار السياسيه؟ استاذ نجاح، ومدني. سؤال الاهم ليش واكراد. طيب استاذ نجاح، ليش نحمل فشل الاحزاب السياسية المتحكمه بالقرار العراقي على مدى 17 سنه، نحمل فشلهم للمتظاهرين ايضا، ندمجهم بخانة لا، ما لهم علاقة. لا، لا، بخانة لا، لا. الفشل؟ المتظاهر السلمي، وانا افصل بين المتظاهر السلمي وبين متظاهري التيار الصدري على سبيل المثال، وبين من يركب الموجه. ليش متظاهري من التيار التيارات الصدري والتي حكمت. مسلمين؟ متظاهري التيار الصدري مسلمين؟ لا لا، على الإطلاق أنا لا أعتبرهم متظاهرين سلميين، وأنا أعتبر أن معظم ذول اللي منو اللي قتل وسام العلياوي، ومنو اللي قتل الشهيد الثاني أخوه، واللي حرقوا مقرات العصائب. احنا لو نحكي بكل صراحة، لو لا نجي نقول يابا هاي.